رجعنا لكم فيديو جديد. قبل ما نبدأ حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الإشعارات لكي يصلكم كل جديد. درسنا اليوم هو بط وطيور. يلا نبدأ نقرأ. بط وطيور. طارق يقول: في دارنا بط، في دار لطفي وز، في دار طالب بلبل، بلبل طالب طعم، ط ط ط ط. للقاء أصدقائي.